سلام بنات ومرحبا بكم في القناه ديالي زي بيوتي. انا فرحانه اليوم بتواجدي معكم في فيديو جديد. قبل ما نبدا نهضر لكم على هذا الفيديو ما تنساوش ديروا اشتراك بالقناه الا كنتو مازالين ما مشتركاتش باش تدعموني. عافاكم ديروا سبسكرايب، غادي تكليكيو على هاد البلاصه هنايا، هنا غير هنا ولا هنا، ما عقلتش واش هنا ولا هنا، قولوا لي واش هنا ولا هنا. تكليكوا على هاد البلاصه ويمكن لكم ديروا سبسكرايب للقناه، تشتركوا في القناه، وما تنساوش ولا بد ما تمشيو تضغطوا على الجرس باش يوصلوكم كاع لي نوتيفيكاسيون اللي خاصين بالفيديوهات الجداد ديالي، حيت بزاف منكم ما كيوصلوهمش وكيقولوا لي ما حطيتش فيديو الوغ كنكون حطيتها. يعني سيروا ضغطوا على الجرس باش يوصلوكم كاع لي نوتيفيكاسيون. دابا يمكن لينا نبداو الفيديو كتخص هذا الميك اب اللي انا عامله اليوم. ميك اب فريمون اللي بدلني، حيت كنت بحال هكا وليت بحال هكا ولا بحال هكا. اذا فريمون هاد الميك اب درتو باش نقول لكم باللي يمكن لينا نكونوا فريمون زعما نطلعوا من المورال ديالنا ونتقادوا بمنتوجات اللي هي مناسبه في الاثمنه. يعني غادي ندير لكم هنا ميك اب دي برودوي دراغستور، منتوجات دراغستور اللي يمكن لكم تلقاوهم في لي غروند سيرفاس هكذا ولا في لي بارفومري اللي كيكونوا جينيرالمون باثمنه مناسبه. يعني الفاونديشن كتلقاها بواحد 150 200 درهم، باليت هي كتلقاها ب 150 درهم بحال هكا. يعني حنا كنكونوا بعد كل بعد على المنتوجات اللي كيكون غاليه، واللي كتلقى مثلا باليت دايره 600 ولا 700 درهم. غادي نقدم لكم دونك اليوم فيديو اللي في متناول الجميع، اللي يمكن لكم يعني بمنتوجات اللي تقدروا تلقاوها في السوق دغيا وباثمنه اللي هي رخيصه. غادي نوريكم في هذا الفيديو بزاف ديال لي باليت سورتو ديال العينين. غادي نوريكم بزاف ديال المنتوجات وبزاف ديال لي مارك. غادي نوريكم ميك اب ريفولوشن، بيس، عندي لكم لا كوزميتيكس، غلامز ميك اب. هادشي ما كيعنيش انكم خاصكم تمشيو تشريو كاع هاد لي باليت عاد باش تخدموا هاد اللوك، لا، حيت انصقوا هي في 600 درهم ديال الباليت وماشي هادشي اللي بغينا. كنوريكم كاع هاد لي باليت باش يكون عندكم اختيارات نتوما ملي تكونوا باغيين مثلا تمشيو تشريو باليت، تكونوا مثلا انا وريتكم في هاد الفيديو هاد باليت كي دايره وهادي كي دايره وهادي كي دايره. يعني يمكن لكم تعزلوا لابل، يعني يمكن لكم في الاخر تعزلوا لا باليت كي فو كونفيان لو ميو، واللي غادي توالمكم لو بلوس واللي يعجبوكم الالوان اللي فيها اكثر. صافي هادشي اللي بغيت نقول لكم. دابا بلا ما نكثر عليكم الهضره يلا نبداو ونوريكم هاد الميك اب اللي انا درت. وفريمون دابا انا كنهضر معكم بقات لي ربع ساعه باش نمشي لواحد واحد ليفينمون. كاينه واحد لوفيرتور في الرباط ديال واحد الكافي جديد، دونك انا غادا ليه دابا. داكشي علاش درت هاد الميك اب اي ان ميم طون جوني بروفيتي باش نطوني لكم هاد لا فيديو. مي ان توكا الا بغيتو تشوفوني كيفاش درت هاد الميك اب هو سهل جدا. بقاو حتى الاخر ديال الفيديو، ما تبخلوش عليا بالكومنت ديالكم. قبل ما غادي ندير الميك اب ديال اليوم اللي هو بمنتوجات دراغستور اللي تقدروا تلقاوها زعما هكذا في لي بارفومري وفي لي غروند سيرفاس واللي ما غالياش بزاف، اول شيء كنديرو هي كنقوم بترطيب البشره ديالي. اي بور سا مالوروزمون ما كنرطبهمش بهكذا بمنتوجات دراغستور، دونك ما يمكنليش نكذب عليكم في هذا الفيديو. دونك كنستعمل هاد كلينيك سمارت وكنميلونجيه مع هاد زيت ارغان ديال اميرا لندن. دونك ملي كنحس بالبشره ديالي سورتو في هاد البرد جافه بزاف كنخلطو مع هاد ارغان ديال اميرا لندن. اي انsuite بور لو كونتور دي زيو كنستعمل هاد لا كريم كونتور دي زيو ديال ميكس. Voilà. Et là, on va commencer le make-up. اذا اول حاجه غادي نقوم بها في هذا الفيديو هي ندير الفون دو طون ديالي. والفون دو طون ديالي دراغستور في هذا الفيديو اللي غادي نستعمل هو هذا ديال بورجوا لو هيلثي ميكس. هاو كيبان لكم لو هيلثي ميكس سيزر فون دو طون انتي فاتيك فاونديشن. اذا انا عاد غادي نفتحو معكم و غادي نكتشفوا واش يعجبنا ou pas. Alors انا j'ai la teinte je ne sais pas. عندي نمره 54 بيج pour info. بالنسبه للاشخاص اللي تاخذ اللون ديال البشره ديالهم يكون كيشبه اللون البشره ديالي غادي ناخذ هذا البانسو.
الفونديشن ديالي غندوز وغادي نخدم عينيا، عاد من بعد ندير لونتي سيرم باش نكوريجي الا كان عندي شي شوت ديال فابير ولا شي حاجه. وغادي نخدم عينيا بزاف ديال لي باليت كما غادي تشوفوا معايا. بور كومونسي غادي نبدا بهاد لا باليت ديال ميك اب ريفولوشن اللي هي لا باليت شوكليت اند بيتشز. لا ما نبداش بهذه، غادي نبدا بلوتو بهاد لا باليت الكبيره بزاف ديال بيس كوزميتيكس، هي اللي غادي ناخذ فيها لا كولور دو ترانزيسيون ديال العين ديالي. يمكن لكم تستعملوا غير برونزر الا كان عندكم. اذا انا غادي ناخذ هذا اللون هذا اللي شويش مارون، وهو اللي غادي نخدم به لو كرو دو بوبيير ديالي. ما درت حتى شي بازا بوبيير باسكو ما عنديش حتى شي وحده رخيصه، دونك ما استعملتش حتى شي وحده. واصلا عندي رخيصه ولا ما رخيصاش صراحه. لي بازا بوبيير ما كنستعملهمش بزاف باش ما نكذبش، ما عنديش بزاف مع لي بازا بوبيير. اي فيو كو اصلا درنا لونتي سيرم الفوق سي بون. دونك غادي ناخذ هذا اللون ديال ترانزيسيون اللي وريتكم في لا باليت ديال بيس كوزميتيكس، و غادي نخدم به لو كرو دو بوبيير ديالي كيما كتشوفوا. من بعد ما درت لا كولور دو ترانزيسيون ديالي غادي نجي وغادي ناخذ بانسو واحد اخر، وغادي ناخذ هاد لا كولور اورانج اللي كاينه في هاد لا باليت ديال ميك اب ريفولوشن لا شوكليت اند بيتشز. اي ها هو غادي نخدم به نيت الجفن ديالي هنا، نيت نفس الشيء باش نعطي واحد اللون زوين لهاد لو كرو دو بوبيير وهاد الجفن ديالي. بانسو كبير وكندمج كلشي. من بعد كنجي كناخذ هذا ديال اسانس و غادي نديرو في لا بوبيير موبيل. هادو سو سون دي بارا بوبيير هكذا كلوس. استعملتو تماك غادي نجي وغادي نمشي لهاد لا باليت ديال غلامز ميكاب. هي باليت هكذا صغيره فيها 4 الوان، وغادي ناخذ هاد اللون اللي هو فونسي بزاف وغادي نديرو في هنايا في لو بوين اكسترن العين ديالي، يعني في الجنب العين ديالي. غادي ناخذ داك اللون اللي هو واحد المارون ايريزي زوين وغادي نوضعوه هنا بالشكل هذا. من بعد غادي نجي ندمجو باغي غنوضعو بانسو كبير وندمجو كلشي عاوتاني. غادي نجي من بعد غادي ناخذ هاد لا باليت ديال ليلا ميكاب. ليلا ميكاب هي واحد لا مارك ديال الكوزميتيك اللي هي تونسيه، واللي كتباع عندها ستور ديالها في اكدال في الرباط. دونك غادي نجربها انا وغادي نجرب هاد لا باليت الصغيره اللي هكذا فيها البينات زوينين. انا غادي نستعمل هاد لا كولور شامبان، هي اللي غادي نوضع هنايا في لا بوبيير موبيل ديالي فوق داك الكري اللي وضعت. Ensuite, je vais prendre un de mes anti-cernes préférés, mes drugstore, Maralish. Vraiment, il est topissime. C'est l'anti-cerne de Yann Elwan. Elle dit la teinte numéro 3. Mais apparemment, il est tout le temps en rupture de stock, tellement il est juste magnifique. Je comprends ça, il est en rupture de stock, mais il est top, top, top. Ou d'ailleurs, je pense que c'est 12 dirhams. Appliqué sous forme de V.
et j'en profite باش نكوريجي حتى les chutes de fard à paupières ديالي. Et pour poudrer mon anti-cerne والوجه ديالي كامل غادي نستعمل وحده من لي بودر دراكتور بريفيري ديالي اللي هي هذه لا ستي مات ديال ريميل. فريمون واعره بزاف هذه en teinte transparent 001. بطبيعة الحال غادي نبودري الوجه ديالي كامل مي غير لا زون اللي كتجي كنبري فيها غنبودري ملفي هنايا هنا وهنا في جبهتي. حناكي جو با لي بودري باسكو ما كنبداش نبري حناكي، هادو هما البلايص اللي كنبري فيهم. بوغ تحت العين ديالي غادي نجي ناخذ نيوت هاد لا كولور فونسي من لا باليت ديال غلام ميكاب وغادي نديرها تحت العين ديالي. كنوصلها غير حد الربع د عيني، ما كنفوتش الربع ديال عيني. وفي الداخل ديال عيني غادي ندير واحد الكريون اللي كيجي غزال غزال غزال، كريون ديال غلامز ميكاب دوغي فريمون كيفتح العين من الداخل. انا من يوصلني وانا كنستعمل الصراحه جو لادور دونك بحال هكا ودوغي اي فريمون كيفتح العين ملي كديرو من الداخل. نديرو بلا ميتاز ديالو. الماسكارا غادي نستعمل ماسكارا اللي فريمون زوين، ماسكارا دراكتور ديالي اللي كنحماق عليه صراحه وكيعطي افي واو. هو هاد تاع ميك ات واو دو انا ديال غلام ميكاب تاع هو اي فريمون كيعطي واحد الشفار زوينين. هانتوما غادي تشوفوا معايا فيه دو ان يعني كتحل هاد البارتيه الاولى كيطول لك الشفار ومن بعد كتسدها، وهاد البارتيه الثانيه ملي كتحلها كيعطيك دو فوليوم. دونك انا غادي نبدا بلا بروميير بارتي الماسكارا غادي نهزها باش يعطيني الطوله. ensuite du volume. احنا صيبنا العينين ديالنا شفتوهم فوالا سيتي رابيد. لو تان دايره الفاونديشن ديالي، دايره لا بودر ديالي. دابا غادي ندوزو البرونزر. ناخذ هادو اللي ما كيصلحوا حتى شي حاجه وغادي نستعمل هاد اللون الابيض هكذا من لا باليت ديال ميكاب ريفولوسيون. غادي نعملو هنا باش كيجي تحت الحاجب نقي. درنا الفاونديشن ديالنا، درنا هذا البودر التثبيت جوستومون الفاونديشن. دابا غادي ندوزو للبرونزر. غادي نستعمل البرونزر ماشي باش ندير الكونتورين مي غير باش نغيشوفي لو طون ديالي شويه، سورتو في هاد البرد كنوليو صفر شويه. كيعجبني بزاف اكطوالمون هاد البرونزر ديال غلامز ميكاب اللي سميتو لايت ويت برونزين باودر، بودر برونزونت ليجير اي ما دايرينش فيها لا تام جو بونس ميديوم برونز. دونك ميديوم برونز ها هو كيجي. انا كيعجبني بزاف هذا وليت كنستعملو عليه كل نهار باسكو فريمون ما كيعطيش. هانتوما غادي تشوفوا فريمون إلي لايت. هادشي اللي بغيت في البرونزر هادي انه يكون لايت. راه نتوما كيبان لكم بزاف في الكاميرا ولكن اون فاس راه ما كيبانش كاع عليا. كنوضعوه بهذا الشكل هذا ومن بعد بيان سور غادي نجي نعدلو وغادي نجي نقادو وغادي نجي نستومبي ندمجو يعني.
بالنسبه للبلوش عندكم بزاف ديال الاختيارات. عندكم هاد الاختيارات ديال كاع هاد لي بلوش اللي كاينين هنا في لا باليت ديال بيس كوزميتيكس. ميك اب ريفولوشن تما عندهم بزاف ديال البلوش والهايلايتر ديالهم اللي فريمون زوينين. مي انا بغيت نخدم بهاد لا باليت هادي حيت هادي هي اللي كنخدم بها هاد الايامات، اذا هي اللي بغيت نستعمل. هاد لا باليت ديال غلام ميك اب فيها هنايا برونزر ديالها، فيها هاد لا بودر بانانا، وفيها البلوش ديالها، والبلوش كيعجبني. اذا غناخذ سميتها فيس اند شيدز، ايه كنوضعها في البشره ديالي. كيعجبني هاد البلاش حيت فريمون كيعطي غير ان بوتي ايفي بون مين، كتحمر غير شي شويه، وداكشي اللي انا باغا في هاد الميك اب. ما كيعجبنيش يكون داك ايفي بولا فاسيت، كيعجبني فريمون هكذا. ريغاردي غير ايفي بون مين زوين، كتبان عندك بشره زوينه. صافي هاني درت هاد البلوش. ممكن لي نستعمل هاد الهايلايتر اللي سوا دي طون باسون فريمون زوين، ولكن غادي نقرر نستعمل هاد البلوش ديال بيس كوزميتيكس هايلايت تريو بحال هكا. كيعجبني حتى هاد الهايلايتر هذا ديال ميك اب ريفولوشن، حتى هو فريمون زوين. هاد الهايلايتر ديال ميك اب ريفولوشن فيه هايلايتر و برونزر. مي غادي نستعمل هذا ديال بيس كوزميتيك. غناخذ هذا اللون روز جولد. واو vraiment just wow, on est d'accord. واو. ابري يمكن لكم ديروا البرونزر فين يكون لا بغيتو تصغروه شويه، مي صافا انا اصي صغير ما نحتاجش نصغرو اكثر. كيعجبني ندير شويه ديال الهايلايتر هنايا باغ كونطخ شويش هنا فريمون قطع ابين فيزيبل. كيعجبني نوضعو هنا في لارك دو كوبيدون، جادور فيغ سا. اي هنايا تحت كتشوف هنا دابا هي اللي كتعتقد لاباليت ميك اب ريفولوشن. كيعجبني نوضع شويش هنايا تحت الحاجب. Et pour terminer غادي ندوزو الروج على ليفر. انا غادي نستعمل هاد الكريون على ليفر نمره 5 ديال ليلا كوزميتيكس اللي هي قلت لكم ماركه تونسيه. قلتها شي 15 مره في الفيديو. دونك غندير هو بحال اللون ديال الفم اون ميو، فيه ريحه بازوكا. عرفتوا بازوكا؟ عقلتوا على مسكه بازوكا؟ فيه ريحه ومذاق البازوكا. شكون عقل على بازوكا يخليها ليا في الكومنت، وشكون ما كتعرفش مسكه بازوكا باسكو قديمه كانت كدير 4 ريال يخليها لي حتى هي في الكومنت. مسكه بازوكا فريمون هي اللي بحال لي فروي. حيت شارجيت العين ديالي نقدر نبقى بالفم ديالي بحال هكذا غير بلو كريون. ويمكن لي سواء ندير من فوق ان روج على ليفر ليكيد مات بحال مثلا هادو ديال جولدن روز اللي كيعجبوني بزاف. هذا نمره 13 كيجي فريمون زوين. اشاك فوا كنديرو كتسولوني شنو هو الروج على ليفر اللي انا دايره. كيديروا شي 73 درهم كنظن. كناخذو انا من فيرجين، اولا يمكن نزيدو ان غلوس نديروه غير الوسط باش يبان فمنا شويه كبر. toujours de la marque Lella. Là c'est quelle référence؟ وقيلا نمرة 25 ما متأكداش. الاخر 25 ولا 25 لا هذا 5 25. كنا نوضعوه شويش الوسط. غير pour avoir داك l'effet lèvres mordues, lèvres plus pulpeuses.
بور هاد لا فيديو اللي كنوريكم فيها ميك اب سهل وبدي برودوي دراك ستور رخاص في الاثمنه. اذا كنتمنى هذه الفكره تكون عجبتكم، حيت بزاف منكم طلبوا مني فيديوهات هكذا بمنتوجات اللي تكون شويش مرفقه في الاثمنه. داكشي علاش درت لكم هذا الفيديو. ما تنساوش تخليو لي تامز اب اصابع زرقاء الى عجبتكم هذا الفيديو باش نكثر لكم من هاد الاشكال ديال الفيديوهات. ما تنساوش تخليو لي كومنت حيت كيعجبني نقراكم، والتشجيعات ديالكم هو الدعم ديالكم ليا وهو اللي كيفرحني بزاف. ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه، وعلاش لا وصلوني عافاكم ل 200 الف مشترك او مشتركه في القناه من هنا الشهر ديال ماي. يلا نحاولوا نوصلوا ليها مع بعضياتنا. ايه شنو اخر؟ صافي ضغطوا على الجرس وصيفطوا لي تصاوركم. ديروا هاشتاغ زي بيوري افوردبل ميك اب. غادي نحط لكم الهاشتاغ هنا ولا شي هاشتاغ واحد اخر، لا جاني في راسي احسن من هذا غنحط لكم هنا. الا عاودتوا هذا الميك اب وتصورتوا به حطوه على الكونت انستغرام وديروا هذا الهاشتاغ. انا غنمشي الهاشتاغ والتصاور اللي عجبوني غادي نبوستيهم في الانستا ستوري وسناب شات. سيتي تو بور هاد لا فيديو. ندير لكم بوسه كبيره ونقول لكم تلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم كامليكم.